العقيدة الإسلامية. نعم. نبغي نبسينا على كل شروع تلدنا واش تلدنا أهمية العقيدة. ما هي فوائد الإيمان به؟ هو الاطمئنان، يطمئن الإنسان لأن ربي. هذه الأسئلة يلزم التلميذ يكون عفوي. ما هي الفائدة من الإيمان؟ يطمئن هو أن يخاف الإنسان من الجرائم، يرتكب جريمة يخاف من ربي سبحانه. هذا هو العقيدة. فائدة فهي هدف. 3 تزكي النفس، يعني تربيك. العقيدة تربي الإنسان. العقيدة تزيد الإيمان في الإنسان. الإيمان بالله يزيد، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالكتب يزيد الإيمان. إذا تزكي أخلاقه، يخاف من اليوم الآخر، يؤجر عند الله، سبب دخول الجنة. هاكا يقول لك واحد واش يتصدر القصة اللي دخول الجنة؟ الإيمان بالله. إذا الإيمان بالله أهميته دخول الجنة. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. إذا هذه فائدة كبيرة وهو دخوله الجنة بالإيمان. إذا الأسئلة هذه التلميذ ما يلزمش يكتب واحد جملة قلت يكفي، لا، اكتب 3 4 5 هذه فوائد. دير 10 كي يحسبوا لك يشوفوا 4 5 صحيحة يعطينه نقطتين. سي تري زامبورطون. الملاحظات هذه اللي يديو شي إليها. هذه من حيث أهمية العقيدة. من بعد نروحوا السؤال الذي يعطى دائما وهي الوسائل، وسائل تثبيت العقيدة. الوسائل سي لي موايان التي استعملها الله عز وجل في القرآن الكريم باش نمنوا بربي، باش نزيدوا الإيمان. ما هي الوسائل؟ كاين 5 وسائل. هذه الوسائل دائما يقول لك ها هي الآية تستخرج من الآية. إذا قلت ما فهمش الآية هذه واش من الوسيلة، كل شيء خطأ. أول وسيلة خطأ، التعريف تاعها خطأ، يشرحها خطأ لأن ما استخرجش الوسيلة صحيحة. إذا نحن ماذا نفعل؟ نأتي بجميع الآيات الآن، راهي موجودة هنا أمامكم. الآيات هذه سنحدد الوسيلة. ما هي الوسيلة؟ الوسائل الموجودة سأذكرها ثم أفصلها لأنها درسوها تعرفونها يعني بصفة عامة. كاين إثارة العقل، ربي يستخدم العقل ويستخدم العقل تمدية. كيفاش تستخدم العقل؟ انظر إلى الكون، انظر إلى الإنسان في أنفسكم أفلا يعقلون، أفلا تتفكرون، أفلا يبصرون، قل سيروا في الأرض فانظروا. إذا استعمال العقل يوصل إلى الإيمان بالله. هذا اسمه إثارة ستيمولي، إثارة العقل، تثير العقل الإنسان حتى يصل إلى الإيمان بالله. هذه وسيلة. وسيلة ثانية هي إثارة الوجدان، العواطف. الإنسان عنده عاطفة، يحب، يكره، يحزن، يبكي. هذه الأمور تسمى العواطف، الوجدان، وجدان الإنسان. فالله عز وجل يثير الوجدان، وجدان الإنسان ليصل إلى الإيمان بالله. كيف يثير الوجدان؟ شوف مليح، يذكر النعمة تاع ربي يقول لك أو أعطيت لك السمع والبصر والفؤاد، ينتظر الشكر. وأنت أكيد تشكر من؟ تشكر الذي خلق. إذا وصلك للإيمان بالله بطريقة غير مباشرة وهو إثارة الوجدان. إثارة الوجدان أي العاطفة تاعك. أنت عندك عاطفة، حبيت تقول لواحد بارك الله فيك، ولكن لمن؟ ربي يقول مثلا أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم شو أو يذكر نعم السمع والبصر والأفئدة. هذا ما كانش عندكم. هذه الأمور لكي الإنسان يقول نعم الذي أعطاني هذا لابد أن نشكره. إذا وصلك للإيمان بالله عن طريق النعمة. إذا يسمى هذا سيستيمولي الجانب العاطفي. هذا إثارة الوجدان، العاطفة. هادو 2 تقريبا كل الآيات موجودين في الوسيلتين، هذو موجودين. ولذلك حتى في تصحيح البكالوريا العام اللي فات ولا قبل العام اللي فات كاين اللي قال لك إثارة الوجدان قبلنا، إثارة العقل قبلنا، إثارة الوجدان قبلنا. يعني المفروض كل الآيات فيهم إثارة العقل وفيهم إثارة الوجدان. إذا تلميذ كي يحصل ما لا باش الآية هذه ونسى لازم يشوف. إذا كانت آيات انتهت فلا يعقلون فلا يتذكرون، سيروا في الأرض فانظروا كذا. العقل باين. إذا كانت النعمة أو يذكر النعمة أو يذكر أن الله معك، أن الله يراك، أن الله يرزقك، أن الله ينزل من السماء ماء، إثارة الوجدان. كي تشوف النعم الوجدان. نفهم كيفاش يعني. الآن هناك وسائل ثانوية وهي 3 أخرى. الوسيلة الثالثة نذكرها باختصار ثم أمر بالآيات، كل آية نستخرج الوسائل. كاين وسيلة أن الله يذكر صفات المؤمنين، صفات أهل الجنة. هذه صفات أهل الجنة علاه يذكرها الله عز وجل؟ يذكرها لكي يقول لك الجنة هذه موجودة وهو أمر عقيدة. يعني أنت ما تشوفها. كيفاش يقول الجنة هذه حقيقة موجودة؟ كيفاش تعرفوها؟ الذين خلقوا لأجلها راهم يعيشوا أمامكم وهم لهم صفات. كيفاش نعرفوا؟ صفات تاعهم. ولكن الأنبياء كلهم أهل الجنة.
كاين نبي ماشي من اهل الجنه؟ ما كانش. اذا اعلى لان عندهم صفات، انهم يؤمنوا بربي، انهم يعبدوا ربي، انهم يطيعون، انهم لا يعصون، انهم يفعلون الحلال ولا يفعلون الحرام. اذا الله يذكر لنا صفات اهل الجنه، يقول هذو مع اهل الجنه باش يقربنا العقيده. واش من العقيده هنا؟ الجنه والنار، لان الجنه والنار لا يمكن نراها في الدنيا. اذا هذه وسيله، وهو ان الله يرسم لنا صفات اهل الجنه وصفات اهل النار، يرسم لنا الصفات تاعهم، يقول لك هذو هما الصفات. وذلك الرسول مثلا في عده احيان يقول لهم هذا الصحابي الذي يدخل من اهل الجنه. صح، كيفاش على بالك؟ الله جاب لنا واحد من الجنه الى الدنيا، وفي الحقيقه هذه امر غيبي، لان حتى نروحوا يوم القيامه نشوفوا اهل الجنه، ولكن ربي سبحانه يحب يقول لنا شوفوا واش راهو يدير. ولذلك الصحابه كانوا يراقبوه، شافوا هذا يكذب ما يكذبش، كان يصلي، كان يعبد، واش كان يدير. إذا الصفة هذه ربي ذكرنا أهل الجنة، مثلا سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين، ها صفة، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أو ذكر لنا صفات أهل الجنة. في بعض الأحيان يذكر الله عز وجل صفات أهل النار عندما يذكر أنهم مثلا لا يؤمنون بالله. مثلا على سبيل المثال ها هي الآيات عن أهل النار: لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس. اليأس، دائما عنده اليأس، وكان يعطي ربي ابتلاء صغير، يموت واحد في الدار يروح يقتل روحه، يروح يقول كذا، خوك هذا ما كاينش ربي، هذا هو ظالم الى غير ذلك. يئوس قانون، يحزن. ولئن أذقناه رحمة من بعد الضراء مسته لا يقولون هذا ليه؟ كيكون عنده حاجة مليحة يقول كذا تاعي. من بعد وما أظن الساعة قائمة، يكفر بيوم القيامة. ها كيفاش تعرفوا هذه؟ وهذا عطوها وتلميذ ما لباش هذه شوف، وما أظن الساعة قائمة، ما راهوش من يوم القيامة. ولئن رجعت إلى ربي، كان نعود نولي لربي يوم القيامة، لا عند واش يقول يوم القيامة؟ إن لي عنده للحسنى. راهو يتكبر على الله يوم القيامة، يقول أنا عندي هنايا بزاف أمور وندخل الجنة بغير الله هذا. لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا، ها وقعهم كفار، ولا ننبئن الذين كفروا بما عملوا ولا نذيقنهم من عذاب غالب. هذه مثلا يقول ما هي الوسيله؟ واضح، هي رسم الصور المنفره، وهي صفات الكافرين، وهي صفات اهل النار. هذه وسيله، ما كاينش وسيله اخرى هنا، فهذه وسيله واضحه. هذه وسيله اذا وسيله التي ذكرتها: سارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. صفه رسم الصور المحببه للمؤمنين واضحه، راني شرحتها. بقات هذه الايه عطوها ضد لي باسي: وما تكون من شأن، او تكلم على رسول، وما تكون يا محمد، وما تكون من شأن وما تتلو من قرآن، كي تقرا القرآن يا محمد، وما تتلو من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا. او يقول ربي محمد غادي نشوفوك، نعرفوا واش راك كيف، نعرفوا واش راك تقرا من القرآن، نعرفوا كي تصدق، نعرفوا كي تقوم الليل، إن نراك. وما يعزب عن ربك، أي وما يخفى، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة، ما كاش حاجة تخفى على ربي سبحانه، من ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. هذه الآية واضحة، حدث على وسيلة أخرى أن الله مع الإنسان ويراقبه ويحاسبه أينما كان. هذه وسيلة، هي تذكرنا باش نمنوا بربي هذا، ربي هذا دائما معك، ما تقدرش تخفي عليه لا أعمالك ولا أسرارك ولا أين أنت. إذا هذه الوسيلة وجدها أن الله التذكير الدائم بأن الله مع الإنسان. التذكير الدائم أنا ماشي التذكير بقدرة الله، هذه التذكير الدائم أن الله مع الإنسان يراقبه ويراه. مفهوم الوسيلة هذه؟ إذا شحال وسيلة درنا؟ إثارة العقل، إثارة الوجدان، صفة المؤمنين، صفة المنافقين، أن الله مع الإنسان. الوسيلة هذه خلطوها بوسيلة واحدة أخرى، أن الله له القدرة، التذكير بقدرة الله. أين التذكير بقدرة الله؟ هي الآيات الثانية والثالثة. الآية وفي الأرض هذه التذكير، والله أخرجكم، قل من رب السماوات سارعوا إلى مغفرة من ربكم وما تكون بشأن. من هذه انتبهوا، هذه الوسيلة هذه أين يوجد في قوم يعقلون إثارة العقل. هذه واش هو يذكر فيها؟ راهو يذكر على الأرض، كيفاش خلقها، الزرع، كيفاش أنبت النبات، كيفاش اختلف الفواكه، كيفاش غير ذلك. وفي الأرض قطاع
أي سيدي بارتي قطعة وحدة أمام الأخرى، جنات من زرع ونخيل، صنوان وغير صنوان. كلمة صنوان أي أن النخل قديما كاين دو سورت، كاين واحد النخل ينبت في نفس الجذع، صنوان أي جذع، صنوان واحد والتمر مختلف. وهذا من معجزات الله سبحانه أن الجذع واحد والتمر أنواع. هذه من قدرة الله سبحانه. فالله يذكرنا بهذه القدرة في الخلق ويقول وغير صنوان، تلقى جذع واحد تمر واحد نوع واحد. وهذه كذلك أن هذا الاختلاف ربي يقول تسقى من ماء واحد، رغم أن الماء واحد والأرض متجاورة راهي قدامها واحتملتها، كيفاش اختلف؟ هذا من معجزات الله سبحانه، هو الذي يفعل هذه الأمور. ونفضل بعضها على بعض في الأكل، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. إثارة العقل واضح، وتذكير كذلك بقدرة الله ولو دارها تلميذ صحيح. من بعد خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذه الآية واضحة تتكلم على قدرة الله، خلق السماء، خلق الجبال، الرواسي هي الجبال، خلق كذلك الدواب الحيوان، إنزال المخزن. أعطوها في البكالوريا قال لهم ما هي الوسيلة وما هي اذكر ما يعني بعض من قدرات الله في هذه الآية. يذكر كلمة خمسة: خلق السماوات وألقى في الأرض رواسي، خلق الجبال وخلق الدواب ثلاثة، خلق الماء وكذلك النبات، أنبتنا النبات، لكن النبات أخرجنا النبات خمسة: السماء والجبال والماء والدواب والزرع. خمسة من قدرة الله. يقول لك اذكر أو استخرج مظاهر قدرة الله وطور، وهي خمسة طول 2.5 0.5 كل وحدة، باش يعني قلت خمستين من هذه خمسة، هذه قاعدة. هذه إذا وسيلة واضحة، التذكير الدائم بقدرة الله، التذكير الدائم بقدرة الله. خلق السماء، خلق الأرض، خلق كذا، إذا التذكير الدائم بقدرة الله، وأن الله مع الإنسان كلها خلقه باش يكون وسيلة وحدة، ولكن يذكر النص تاعها صحيح، التذكير الدائم بقدرة الله. أما الآية الأخيرة أن الله مع الإنسان، أن الله يراقبه، أن الله دائما مع الإنسان يذكره. أبقت الوسيلة والكثير من تلاميذ لا يفهمها وأنا متأكد. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. هذه للكفار سيقولون، ما تجاوبوش لفضلكم، سيقولون لله. هذه يعني كلمة سؤال استنكاري. قلهم يا محمد للكفار، ما تكلموش فضلكم، يعني هدوا إلى يكون تام 100%. هذا يقول يا محمد قلهم الكفار من رب السماوات، من رب العرش العظيم، من كذا، سيقولون لله. إذا ما كفروش بالله سبحانه، داروا الأصنام ولكن لم يكفروا. انظروا سيقولون لله أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير. شوفوا علاه لازم نفهموا الآية. طبعا غادي نجيو ولكن ماشي بزاف، لازم نزيد شويه سرعه باش نفهم مليح. غادي نبدا الدرس الاول، الدرس الاول سير 22 درس. اريد ان اقول يجير لازم نفهموا الكلمات، خاطر من بعد كاين سؤال اخر، استخرج من الايه الفوائد والفوائد. ولا ما فهمش الايه، كيف تستخرج فوائد؟ حتى ما فهمش الايه اصلا. التلميذ اللي حب يكون عنده 17 18 لازم يفهم الايات. هنايا يجير هو الذي يعين، هو الذي يحمي حمايه. يقول اجرني مثل الجوار، حاميني، هو الذي يجير والذي يحمي ولا يجار عليه. ربي ما يسقش حمايه. مفهوم الكلمه يجير؟ منا كاين فائده. الله سبحانه وتعالى يذكرنا ان هو الذي يجير ويحمي النفس ولا يحتاج الى حمايه الاحد. اذا هو الذي يجير ولا يجار عليه ان كنتم تعلمون. وهذه مقدمه لمناقشه الانحراف في الحقيقه. شوفوا بلا القران دقيق. هذه مقدمه سي اون انتروداكسيون للنصارى لكي يناقشهم في قضية العقيدة، وهي وسيلة الأخيرة مناقشة الانحرافات والرد عليها بالدليل القاطع، بالدليل يعني المنطقي. شوف كي ذكر الحماية اذكر النصارى واش غادي يقولوا. انظروا واش قال ربي: بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ثم قال كاذبون على الله، ادعوا أن الله له ولد. شوف ما اتخذ الله من ولد. النصارى ما عنده ولد الله عز وجل، وما كان معه من إله، ما كاش إلهين ولا ثلاثة كما يقولوهما. من بعد عطى ربي المناقشة. إذا هذه امبليكاسيون ماتيماتيك، سي اون امبليكاسيون. يقول لك هذه إذا لو كان عنده هذا واش يحدث؟ وكان كاين إله واحد آخر، وكان هذا الإله عنده ابنه، يكون صراع بينهما، صراع. خاطر الإله يحوس يستولي على أكثر من الأمور المخلوقة ويتعدى على الآخر.
ما انظروا إذا لا ذهب كل إله بما خلق. كل إله يقول هذا الشمس تاعي نعود لها، واحد يقول هذا الأرض تاعي، الآخر يقول القمر تاعي، والآخر البحار، والآخر الكون، والآخر النجوم، فيكون هنالك فوضى ويكون هنالك انضطار للكون وكل شيء سيزول. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعل، ولكن جاء في القرآن ولعل بعضهم على بعض، أي الإله يتجمع مع الإله الآخر ويموت واحد منهم. سبحان الله عما يصفون. إذا الله عز وجل يناقش الانحرافات وتمي كي يناقش منحرفات يناقشها كيما راني ندير انا لازم يقول ربي سبحانه ويذكر لنا هذه الشبهه وهذا الانحراف ثم يصححه بطريق منطقي بطريق عقلي حتى يصل ان الاله له واحد لا الهين وان الله ليس له ابن. هذه هي الوسائل السته التي يمكن ان تاتيكم الى باختصار وعدها مهمه جدا دائما في الدرس الاول. وفي الارض قطع متجاوره هذه اطاره العقل وانتهت لقوم يعقلون من بعد خلق السماوات بغير عدد قدرة تذكير بقدرة الله سبحانه وتعالى الدائم. الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والبصر لعلكم تشكرون. إذا لثلاث الوجدان تشكر لعلك تشكر بالوجدان. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله بل اتخذ الله من مناقشة الانحرافات والرد عليها بالدليل القاطع. لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإذا ذقناه من رحمة ما أظن الساعة قائمة. رسم الصور المنفرة للكافرين. من بعد سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها الجنة. إذا رسم الصور المحببة للمؤمنين. من بعد وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إذا كنا عليكم شهودا. التذكير أن الله مع الإنسان، التذكير بقدرته وأن الله مع الإنسان. الآن بقي سؤال درس هذا باش ناخذ درس آخر. الدرس هذا يمكن أن يقول لك الوسيلة صح خرجتها إثارة العقل سأتحدث عنها. أنت يتحدث عن هذه الوسيلة يلزم تبدأ تأتي بما تعرفه، لأن القرآن يستعمل بعض المخلوقات لنتفكر فيها لنصل إلى أن الله هو الذي خلقها. الآن تتعبر تعبير لازم تعبر، تأتي بآية تعرفها، تأتي بحديث، تأتي بالشاهد. هذا متروك للتلميذ هو يعبر ما يقولش فقط الذكر. أنا رأيت يعني بعض التلاميذ يذكر لك جملة واحدة جملتين، هذا كي يعطوا له 3 نقاط ما يقدرش يعطوك 3 نقاط في التعريف هذا في جملة. إذا تأتي بمثال آخر ما فهمت من هذه الوسيلة. لازم التلميذ يعبر هذا التعبير شو الإنشاء، كل واحد يدير إنشاء تاعه. هذا الدرس الأول، هذا ما فيه من. أما الفوائد شوفوا مليح، فوائد مهمة عندهم 3 points sur 20 في بعض الأحيان 4 points 4 نقاط. نمسك مثلا الآية، انتبه في الخط، انتبه باش تفهموا. وما تكون في شأن وما تتلو من القرآن ولا تعمل. هذه الآية أول فائدة ماذا راهي واش الموضوع تاعها؟ وسائل تثبيت العقيدة. الله يذكرنا ببعض وسائل تثبيت العقيدة. حتى ما نعرفش واش انها الفائدة راهي صحيحة، ما خرجش من الموضوع. الله يذكرنا بوسيلة من وسائله لتثبيت العقيدة ولا ما تعرف أصلا. 1 2 أنا متأكد مثلا بالوسيلة. إن من وسائل فائدة ثانية، إن من وسائل تثبيت العقيدة إطلاق العقل. اذكر لي الوسيلة. فائدة ثانية سهلة ما تخش حتى أصلا داخل الآية، راهي سوبرفيسيل وصحيحة الفوائد. الفائدة الثالثة نشوف على واش فهمت صحيح سور. مثلا كل ذلك في كتاب مبين، أي أن الله كتب كل شيء وهذا صحيح. فائدة تقول الله عز وجل كل شيء في اللوح المحفوظ، كل شيء كتبه الله سبحانه وتعالى. فائدة صحيحة. فوائد هذه تاع الكلمتين الله خالق الله كذا زيرو. هذه فوائد على شكل كلمتين شبه جملة هذيك نتفاداها. يروح لك النقطة هكذا كان ولو كان الجملة ربما أنت فهمت أنها صحيحة. هذه هي الفوائد. نروح مثلا فائدة أخرى، مثلا لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس القنوط. نفس الشيء نفعل. إن الله عز وجل يستعمل وسائل عديدة ومتنوعة لتثبيت العقيدة. ما تذكرش واش الوسيلة. فهمت الوسيلة أنها وصف صفة الكافرين. إن من وسائل تثبيت العقيدة رسم الصور المنفرة للكافرين. ها عندك فائدة ثانية. فائدة ثالثة ننظر لن نداخلهم من عذاب أليم. أشكون الكفار؟ إن الله أعد للكفار عذاب غالب. شكون ما يقدرش يدير الجملة؟ أي تلميذ يقدر يديرها. نروحوا للآية الفوق. إن الكافر يكفر بقيامه. إن القنوط وهو اليأس من صفات الكافرين. المؤمن لا يقنط من رحمة الله سبحانه. تقدر تخرج هنايا 10 عادي، ولكن لها 4 مركزة مهمة لا تكرار فيها أفضل لكي يكون نقطة كاملة.
انتهينا الدرس الأول. ما كاش سؤال فيه على بعض واضح. والدروس الأولى مهمة، نروح كاس العقل لأن الدروس الأولى مهمة. نروح الدرس الثاني. الدرس الثاني ننتبه عدد كبير ننتبه. الدرس الثاني هو موقف القرآن من العقل. الآية التي تأتيكم ها هي أمامنا الآية موقف القرآن من العقل. واش في الدرس هذا؟ هذا درس من أبسط الدروس لأن عناصره سهلة. الدرس الأول العنصر الأول تكريم الله الإنسان بالعقل. لأن الآية الأولى بدأت ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا. هذه الآية بإجماع تقريبا العلماء أن الله فضل الإنسان بكثير من الأمور، على رأس الأمور العقل. أعطانا العقل. ما كان العقل في الجماد، ما كان العقل هذا في الحيوان ولا في النبات، ولا العقل مخصوص خاص بالإنسان. ولكن العلماء قالوا الخاص هذا هو المقصود بكلمة ولقد كرمنا. إذا العنصر الأول الذي يأتيكم تحدث عن هذا العقل الذي كان. إذا تقول الله أعطى للإنسان العقل به يميز بين الحق والباطل، وبه مثلا تتحدث عن فوائد العقل هذا العقل، وتقول أن العقل هذا أساس التكليف. لولا العقل ما كلف الله الإنسان أن يؤمن ولا أن يعتقد ولا أن يعبد ولا أن يفعل الخير ولا أن يجتنب الشر والحرام. بالعقل حتى قال العلماء بالعقل يعرف الله، وبالعقل يعني نفرق بين الحلال والحرام والخير والشر. يتحدث التلميذ قليلا عن هذا الفضل الذي أعطاه الله عز وجل به الإنسان وفضله على مما خلق تفضيلا. هذا العنصر الأول. العنصر الثاني حد القرآن. حد لأن البكالوريا شوفوا مليح العناصر هي التي تأتي دائما في البكالوريا. مثلا هذا عنصر حد القرآن الكريم على استعمالها. واش يقول لك هو؟ تحدث كيف حث القرآن على استعمالها. هذا يأتي العنصر. إذا التلميذ على الأقل يشوف 3 ولا 4 جمل حد القرآن. تقول مثلا الله عز وجل أمرنا أن ننظر إلى الكون، أن ننظر في النفس وفي أنفسكم أفلا تبصرون، في السماء قال وخلقنا الجبال أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف سطحت إلى آخر آية. ننظر. القرآن يقول استعمل عقل. آيات كثيرة تقول آيات كثيرة استعمل الله فيها أفلا يعقلون أفلا يتدبرون أفلا يتفكرون. هذه جملة ثانية. بعدما ذكرت المخلوقات ذكرت الآن الكلمات التي يستعملها الله في القرآن الكريم. هكذا تبين، ماشي تجيب جملة واحدة وتكتفي بها، لا، أنا قلت 3 جمل مختلفة غير مكررة بالشواهد بالأمثلة من القرآن، وتقول القرآن الكريم استعمل كثيرا من كل الكلمات التي تفيد الإبداع والتفكير والقراءة والعلم وكل ذلك مرتبط بالعقل. فلا علم ولا تفكير ولا تبصير ولا بحث ولا إبداع بدون العقل. هكذا التلميذ لابد أن يجيب على السؤال كيف حث القرآن على استعمال العقل. 3 حدود استعمال العقل. يقول ما هي الحدود؟ الحدود تاعها واضحة. وضع الله عز وجل حدود هذه الأمور التي لا يمكن نشتغل بها، لا يمكن، وهي الغيبيات لا ندخل فيها، مثل ذات الله كيف وجهه كيف يده كيف هي جنة كيف هي النار إلا ما وصف الله. لا ندخل في الأمور الغيبية التي ليس لدينا فيها دليل. هو الحد، هذا حده. حد آية سيتون ليميت بارا ديباسي، لأن ستضل القدم، تقول أمور غير صحيحة، تقول على الله كما بعض الفلاسفة وصلوا قالوا الله هذا ربما إذا كان عنده وجه عنده يد فهو إنسان، إذا ليس له وجه ليس له كذا، إذا هو ما هو موجود في كل شيء. بدأوا يتفلسفوا. هذه يا أخي هذه الأمور هذه ربي سبحانه قال أن الله موجود، إنه في السماء وهو يرى ويبصر ولا نعرف كيف بصره ولا الحدود. تدخل في الروح. ربي قال يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. هذا دلنا يلمت أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا. دليل أن علمنا صغير قصير في قضية الروح. لا تبحث إذن عن الروح. واحد سنين. الآن الجهة أخرى نبحث ولا حدود لها في الأمور التي نشاهدها، سمى عالم الشهادة
ابحث في الكون، ابحث في الارض، ابحث في السماء، ابحث في الانسان، ابحث في الخلايا، ابحث خليه، ان اتوم، الالكترون، شو تواقي الخليه، الكروموزوم كذا. هذا تشوفوا زيد طور الوسائل. بكري ما كاش الميكروسكوب هذا، بكري ما كاش تلسكوب، راهو نطوروا الوسائل لكي نصل الى اعماق ما خلق الله من امور، خلقها لنا، سخرها الله لنا. هذه ما كاش حدود. فوق واحد الجانب كاين حد لا يجوز تعديه، اما الاخر فالانسان لا بد ان يبحث وينظر ويجتهد ويبدع ويكتشف ويصل الى ما يفيده ويفيد الاخرين. هذا اذا هذه هي الحدين التلميذ يتكلم عليهم، واحد حد والاخر يعني تستطيع ان تبحث فيه. الامر الرابع لأن كلمة الله الإنسان بالعقل. اثنين حث القرآن استعمل العقل. ثلاثة حدود استعمال العقل. رابعا وجوب المحافظة على العقل في الإسلام. يجب، بل تبدأ أنت مباشرة تقول إنه من مقاصد سيتي برانسيب كبير أن نحافظ على العقل. وكان يروح العقل يأتي الشيطان، يروح العقل يأتي الجهل، يروح العقل يأتي الحرام، يروح العقل يصبح الإنسان حيوان. ولذلك لا بد المحافظة عنه. كيف حافظ عليه؟ بطريقتين. الطريق الأول استعمال، إذا استعمل وقت اللي ما تستعملوش كأنما عطلته، إذن هو ضياع. الذي لا يستعمل العقل عند العلماء ضياع. الأمر الثاني أن نضيعه بوسيلتين مادية مثل المخدرات والمسكرات وغيرها، هذه ضيعته ماديا. ثانيا معنويا، البحث في الغيبيات، البحث في الأمور التي قلنا تضيع ولا تصل إلى نتيجة، ضياع. إذا الضياع كيفاش يروح؟ طريقتين ماديا ومعنويا. أما المحافظة عنه بطريقة واحدة وهو استعماله. في استعماله يمكن تأتي بآية أن الله أمر باستعماله وهو العنصر الذي مضى. تعود تجبد العنصر حاث القرآن على استعمال العقل تستعمله ثم تستعمله في هذا الجزء الأول وهو أن الله أمر باستعماله وذلك هو المحافظة عليه. هذه هي إذن الطريقتين كيف نحافظ على العقل. والتلميذ انتبهوا كي يقول لك سؤال كما هذا تاع على بالك اثنين ما ديرهمش في جملة واحدة. تقول لكي نحافظ على العقل فلا بد من عدم ضياعه في جملة. اتونسيون، لماذا؟ لأن في التصحيح هنا نشوفوا قال ألف أولا الباب الأول والطريق الأول هكذا من حيث الوجود، هكذا اسمه العنصر من حيث الوجود. تقول وهو استعمالي من حيث العدم من حيث العدم بفواد لنك عناصر من حيث العدم وهو أن لا نضيعه بطريقتين التي ذكرناهما. هكذا يجي ندير ألف وباء ما نديرهمش في جملة واحدة لأنهما تنقيط يكون مثلا ان بوان والشرح ان بوان. لازم نلقى العنصرين من حيث الوجود ومن حيث العدم. مفهوم؟ هذا إذا من حيث العنصر ما قبل الأخير. من بعد العنصر الأخير وهو الفوائد. إذا شوفوا مليح الآيات الآن الآيات هنا ماشي كما الدرس اللي ماضي، لازم نعرفوا فقط على ماذا تتحدث. هذه تحدث على تكريم الله للإنسان بالعقل. اثنين أفلا يتدبرون إثارة العقل، أي لابد من استعمال وجوب استعمال العقل. فلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ربي يقول لنا استعملوا العقل. هذه الآية وجوب استعمال العقل. الآية الثالثة وإذا قيل لهم كفار بين تعطيل بين وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا أي ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون كيفاش شيئا ولا يهتدون. هذه الله يذم الكفار لأنهم لا يستعملون العقل بل يعبدون الأصنام ولا يريدون أن يفهموا الحق وأن يتدبروا الخالق من هو، بل قالوا هكذا وجدنا الآباء نبقوا بنفس الطريقة. الأمر أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفلها. الأقفل اللي كدنا الأقفال إن أبو كذا كيف العقل أننا غلقنا شو القلب أغلقوا الوسيلة التي تثير العقل والوسيلة التي تثير الوجدان. دونك زمانات لا العقل ولا الوجدان وهما الوسيلتان اللتان استعملهما الله في القرآن الكريم. أغلق كل شيء وهو ذم كذلك للكفار الذين لا يستعملون العقل. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. وهو كذلك الله يمدح الذين يتعلمون ويستعملون العقل. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر
هذه كلها الله يذكر لنا ما خلقه لنتدبر فيها. ولذلك كانت الآية لآيات لقوم يعقلون. إذن الله يحث الإنسان على استعمال العقل. وإذا قال إبراهيم هذه غير موجودة لأن عوضوه من الآية هذه الثانية والثالثة عوضوه على ما في الكتاب. الآية التي تأتي أخرى وهي المحافظة عليها. هذه فوائد. نأخذ درس ثالث وهو مهم الآيات. الدرس الثالث وهو الصحة النفسية والصحة الجسمية في القرآن الكريم. الملف الأول والثاني لازم التدبر فيهما، تدبروا مليح. مفهوم؟ ما لازمش تسكنوا في الخلف، تدبر. هذا مهم. الدرس الأولى مهمة خاصة الملف الأول والثاني. الصحة النفسية والجسمية في القرآن الكريم. أولا عندنا صحتين، نوعين من الصحة. الصحة النفسية والصحة الجسمية. ننتبه. نبدأ بالصحة. إحدى الصحة يعني إما النفسية إما الجسمية. هنا واش عندنا؟ عندنا أولا تعريف. قلت ما معنى الصحة النفسية؟ ما معنى الصحة الجسمية؟ والسنة الماضية أعطوا الصحة النفسية وذكروا ما معناها وكيف يحافظ القرآن عليه. ما هي الوسائل؟ وهي 4 وسائل. إذن الصحة النفسية أو الجسمية. الصحة الأولى بدينا بالصحة الجسمية من حيث تعريف ثم نعود نقول النفسية، وهو أن يكون البدن سليما من جميع الأمراض. أمر الله هذا أمر يعني كما الطبيب تروح عندهم يقول لك أنت في مرض، هيا الجسم تاعك معافى. إذن هو المعافاة من جميع الأمراض. ما عندكش مرض، هذا هو الصحة الجسمية. أما الصحة النفسية هو أن يكون تعرفتها هو أن يكون الإنسان طبيعيا ليس فيه بعض العقد النفسية وليس فيه الشذوذ التي نعم لا بد أن لا تكون في الإنسان السوي الطبيعي، مثل الاكتئاب الكبير والأحزان واعتزال عن المجتمع. هذه أمراض نفسية، أي أن الإنسان مريض نفسي. هذا من حيث النفسي ومن حيث الجسم. الآن العنصر الثاني الذي يمكن يأتي، كيف يحقق الإسلام الصحة النفسية؟ وقبل ما نتطرق إلى العنصر هذا يلزم نرى إلى الآيات. ما هي آية؟ صحة نفسية ولا صحة جسمية؟ لأن هذه الآية